أهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام في برنامجكم مصطلح الأسبوع. مصطلحنا لهذا الأسبوع هو مصطلح الأخلاق. كلمة الأخلاق مشتقة من كلمة خلق، يتم استخدامها بمعنى المظهر والطبيعة والشخصية والخصال، وفي اللاتينية تدعى موراس. وبناء على ذلك عندما تذكر كلمة الأخلاق فإن أول ما يجب فهمه هي القواعد الطبيعية التي تنشأ نتيجة الاتفاقات الاجتماعية التي تتشكل. كما يعرف القائد عبد الله أوجلان الأخلاق بأنها الذاكرة السياسية للمجتمع، فالأخلاق تحدد حالة التقاليد المؤسساتية للسياسة، وتحدد طريق المهام الأساسية للمجتمع وطريقة ممارسة المهام المخططة، وترتبط الأخلاق ارتباطا مباشرا بالعمل والحياة. ويعرف القائد عبد الله أوجلان مصطلح الأخلاق في مرافعته القضية الكردية وحل الأمة الديمقراطية ضمن قسم الإطار النظري والاصطلاحي كالتالي: يمكن تعريف الأخلاق على أنها شكل من أشكال السياسة التي تتخذ حالة التقاليد المؤسساتية التاريخية، فبينما تؤدي السياسة بالأغلب دور المبدع والحامي والمقذي في المخطط اليومي، فإن الأخلاق تقوم بالخدمة عينها من أجل المجتمع القائم عن طريق القوى المؤسساتية والقواعدية للتقاليد. وبالمقدور تقييم الأخلاق بأنها الذاكرة السياسية للمجتمع، لذا فالمجتمعات المنحطة خلقيا أو التي تفتقر إلى الأخلاق تدل على ضعف ذاكرتها السياسية، وتشير بالتالي إلى مدى فقدانها لقوتها المؤسساتية والقواعدية التقليدية، وهذا ما مفاده بالنسبة لمجتمع ما افتقاره للدفاع الذاتي وإسقاطه في حالة ينفتح فيها على شتى أشكال الممارسات التحكمية والاستعمارية الصاهرة داخليا وخارجيا. من هنا فالدافع الأولي خلف قيام أنظمة السلطة وكيانات الدولة بتعرية الأخلاق والنهش الدائم فيها، وخلف فرضها الإدارة القانونية أحادية الجانب أي الشكل الأخلاقي للمهيمنين على المجتمع بدلا منها، هو النظر بعين الضرورة الحتمية إلى إقحام ذلك المجتمع في وضع يقدو فيه منفتحا على حكم السلطة والاستعمار، وذلك بعد تخريب السياسة والإدارة الذاتية فيه. وفي المقابل لا يمكن لمجتمع يحيا أخلاقه بقوة أن يخضع بسهولة للسلطة والاستعمار، كما أن أكثر حالات الأخلاق سلبية ورجعية وبدائية هي أثمن بالنسبة لمجتمع ما من أكثر قوانين وأحكام السلطة والدولة تقدما. والمكان الذي يسود فيه المجتمع الأخلاقي والسياسي لا حاجة لوجود السلطة والقانون فيه، بل يقدو عبئا يصعب عليه تحمله، وبقدر تصير مجتمعا ما أخلاقيا وسياسيا فإنه يقدو بالمثل ديمقراطيا وحرا ومفعما بالمساواة، وبالتالي يصبح مقاوما لكافة أشكال السلطة واحتكارات رأس المال. من هنا نستخلص أن الدولة والسلطة تفعل كل شيء في سبيل الحفاظ على وجودها ونظامها، لذلك تعمل على تجريد المجتمعات من أخلاقها التي تعد بمثابة الدرع الحامي لها، لذا تهدف الحداثة الديمقراطية إلى صون البنية الأخلاقية والسياسية للمجتمع والحفاظ عليها في سبيل الحفاظ على هويتها. إلى هنا نصل إلى ختام حلقتنا لهذا الأسبوع، ونشكركم على طيب المتابعة. دمتم بخير.